On commence. Non, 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 non. Bah, tu le publies pas. On t'a pas vu, arrête. والله, on m'a vu. Je me suis vue, on s'est vu. علاش شافوا؟ شافوني. قال واحد بدا يخدموا. سلام البنات، كش راكم؟ Vas-y, va chercher. واش تجيب là-bas؟ واش دير؟ Salut les filles، كش راكم البنات؟ ما بنتيش بان غير شعشوعك عاقبك شويه. تعجوعين. بس c'est faut pas qu'il baigne. Ah. Tu vois؟ Tu vas prier؟ سلام، كش راكم؟ ها ها. ها. اليس نجيب قرعه تاع الماء نديرها في الفريج، راه سخانه. Regarde, regarde, regarde. انا ما عنديش les commentaires. Ah si, je me suis كاين les commentaires؟ Il y a des commentaires ou pas? Eh yeah, 79. Non, ah si. Ça veut dire. Ça veut dire. اهلا اهلا، كش راكي؟ Ça va عائشه؟ كش راكي حنونه؟ كش راكي؟ Vas bien؟ C'est trop, c'est plus quoi وليتو كامل بالقنوات. نانا انا عندي شحال، وكان تشوفي في الصفحه تاعي يا اختي، عندي شحال وانا فاتحه la page تاعي، بصح ما كنتش نخدم عليها. فتحتها من 2019. يعني كل واحد كيكون قاعد ولا يقصر مع ولاد ولا اولاد وبنات بلادو، ما فيهاش يا اختي. واش رانا ما رانا نديرو ni حاجه عيب ni حاجه حرام يا اختي. وقناتي فتحتها في الكوفيد كي كانت الحاله مغلوقه عليا كامل، كيما كامل الناس كنا مغلوقين كامل ومهمومين. فتحتها في الكوفيد وطوك نجحت لي القناه تاعي الحمد لله، راني نكمل عليها. ماهيش ناجحه 100%، mais راهي فيها شويه quand même، طالعه شويه، ونقولوا الحمد لله وخلاص. كيش راكم البنات؟ والله كنت نهضر هذا وين مع بنات في التليفون، نخلعت الكباش تاع العيد في البلاد كيش راهي الحاله كارثه. قالت لي قطيوط، راهم قطيوط الصيوطين هكا شحال قالت لي؟ Non 5، non 8، 8. سلام، مساء الخير، كيف الحال؟ سلام ماريا سيرين، اهلا، كش راكي حنونه؟ J'espère tu vas bien. والله قال لك قطيوط هكا الصغير، قال لك براهم ال minimum 8 ملايين الكباش تاع العيد. سبحان الله، كاش قهوه وقطه والله والو يا اختي. Bonne continuation، الحمد لله. شكرا حنونه، ربي يخليك. اما دخلي لي هما في اليوتيوب تاعي يا اختي، ها كي قلتي لي بالتوفيق زيدي دخلي لي في اليوتيوب، اسمو كيما الاخر تاعي، كي تدخلي في ma page تلقايها كيما. كاش قهوه والله والو يا اختي، قلت لهم ما كانش. خلاص لي la crème اليوم، السخانه كانت واحد السخانه، دوك راهي تصب المطر، روحوا نوري لكم راهي تصب المطر. ما نوريكش ما تخافيش، مازال تصب. كملوا لي la crème، درت لهم يا بلا خليتوها برا. شوفوا d'un coup صبت المطر، راكم تشوفوا المطر بدات اي تصب. شفتوا بلا اختي رماوها لي برا. زوجي سر سعادتي حنونه، ان شاء الله ربي يعطيك ما تتمنى يا اختي. هاي اليس راح تصلي، دوري راسك نوين بلاك حتصلي برك. هاي اليس راح تصلي، نقول لها تدعي لك دعوه. ها قالت لك شكون؟ Non mais de loin, ouais, tu vas où؟ راح تصلي، هيا كدعي لها لهذه زوجي سر سعادتي، ربي يعطي لها les enfants ان شاء الله يا اختي. وانا يعطوني الباك. قالت لكم ادعوا لي يا ربي يعطيني الباك. خديجه اهلا، سلام، ça va الحمد لله. الحم رحي راكي معوله على حاجه بنينه. لا لا ولا هذا رحت قضيت يا اختي، وراني حسن جاي اهلا. كاش قطه والله والو يا خويا، ولا غير والو. راني نقطع هي شويه ندس في ال congélateur parce que ما عنديش الوقت نروح نقضي. ايه شريت ان شاء الله حنونه. ها جات طلبتي الدعوه، هذيك عيطي هي روحها باش تصلي. ان شاء الله، الله يسهل. شكرا شكرا حنونه، ربي يخليك، ربي يحفظك، ربي يعطيك ما تتمني ان شاء الله. هاي حتى الصغيرة راهي راح تصلي، نقولها تدعي لك même temps. راني حابة نسيي هذوك واسمهم تاع ام والد، شغل بوراك، mais هو ماشي بوراك، طيبيك شغل محاجب. شفت وحده ذاك النهار رحت عندها ديريهم قيله في الحليب و قالت نجيبي les papiers لصقي لي في sachet باش نشوف واش فيهم هادو. كاش عشا حرنا واش نسمو، والله ما على بالي واش راح نطيب. انا قلت لك راح نطيب هادو تاع ام والد كي شغل محاجب وهما بريوات. ان شاء الله تربحي الباك، ربي يعطيك ما تمني. شكرا، ربي يخليك خويا حسام، ربي يخليك ان شاء الله، ربي ينجح كاع بنات تاع الباك. حنا مازال باش حنا جوزو مع هاد، parce que هي تعقب bac français برك cette année. Le bac تجوزو le 15. Moi j'ai le bac de français, mais les terminales ils font bac de philo. اه ouais. Au grand tour. صافي كيما في الجزائر كيف كيف. ان شاء الله ربي ينجح كاع البنات تاع الباك، وينجح اسيل اللي ما تكون معانا ان شاء الله، وينجح كاع البنات اي واحد ربي يعطيه على حساب نيتو، على حساب ما يتمنى ان شاء الله. الله يسهل عليك. شكرا شكرا، ربي يخليك، ربي يحفظك. جيبي لي واسمو des papiers نكتب هذو باش نديرهم هذو les brochettes هذو ما يعني نقطعهم هكا. I can't now. جيبي لي الله يسهل ان شاء الله، ربي يخليكم، ربي يحفظكم. ما تنساوش ديروا j'aime باش تخرج، باش تشتركوا في la page تاعي، راكم كاع هنايا هكا باش تدخلوا لي في la page. راني زعما نخدم عليها شوية. ان شاء الله ربي يحفظكم، ان شاء الله ربي يخليكم. لكم ربي يسهل على اي مؤمن وعلى اي واحد، اي واحد يحب حاجة الاخر ربي يعطيها له من واسع ان شاء الله. هاي الحجة اليسون، حاجة حتصلي. هاي الحجة اليسون خلعتني اليوم، بدات تصب المطر. كنت تجي quoi ça y est commence à pleuvoir bien. ارواحي كيفاش يقولوا كي تصب المطر؟ اللهم ارواحي ارواحي راح ارواحي. هاي عاوديها، شوفوا كيش تقولها، قوليها واش يقولوا كي تصب المطر. زعما je dis pas bien. قوليها، نوض قوليها مليح، قوليها. Quand y a la pluie كي تصب المطر لازم تقولوا هذاك الدعاء، اللهم ازيد اللهم صيبا نافعا. اللهم صيبا نافعا. Et ça veut dire oh Allah que ce soit une pluie utile. ربي يوفق الجميع ان شاء الله. مدغيدة سليمان ان شاء الله ربي ينجحها وتفرحي بها ان شاء الله. La famille انايس بعوالي، انايس je sais pas c'est qui، دعينا معاك حنونه، قالت لك دعينا معاك ان شاء الله، ربي يعطيكم كاع باش تمناو. تحت تبرك، تحت تبرك، ما فهمتش. علاش نجيبي لي un truc؟ اه هكا صاي خلاص راهي تصلي. والله واش راه نقول لها تجي تطلع معايا تكسر شوية. بشرى ولا سعاد تطلع معانا؟ نعيط لها لحبيبتي وحده ولا حبت تطلع معانا تكسر، تكسرتها حلوة ولا رجعت parce que. Coucou ma belle, boutique Abili. Salut, ça va Fahima, comment vas-tu? Fahima, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien, Nona. J'espère que تريحتي شوية. روحي ستري روحك. وعلاه يا خويا واش راني لابسه؟ روحي ستري روحك ولا وليتو تشكوني في روحي، راني لابسه normal. المهم عجبني ال live تاعك، ربي يعاونك اختي. شكرا، ربي يخليك. ولا كاين الناس ما شاء الله، mais كاينين اخرين ما على باليش واش راهم يعرضوا عليكم، راهم يلبسوا الاخر، راهم ما على باليش، وراكم قاعدين كاع تفرجوا فيهم، راكم تطلعوا فيهم وتبارطاجيو لهم. والله سمعت البارح واحد ال live تاع الاخت عرجونه. مهم الحمد لله ماشي غير ولا غير ça va الحمد لله. Je t'ai appelée la dernière fois avec le travail وبعث لك message وكامل، je t'ai appelée avant-hier. الحمد لله كي خرجت لك سلامات، والحمد لله كي راكي مليحة. شفت البارح رحتي l'hôpital، ça va j'espère qu'il y a rien de grave. شكرا ربي يخليك. قلت لكم والله العظيم يعني راني نسيي. نسيي نكون كيفاش يقولوا، نكون لابسه vraiment. Chaque fois j'essaie de s'habiller vraiment normalement et tout, mais راني نشوف هذوك راهم معريين بال bustier وراهم لابسين لكم حتى les sous-vêtements تاع deux pièces وراكم فرحانين بيهم مطلعينهم، وراني لابسه عادي normal، ما رانيش معريه. استري روحك، ما على باليش راكي تهبلي، ما شاء الله عليك حنونه شابه ديالنا. شكرا، ربي يخليك. روح هذه تاع الصراحه، دوك نبلوكيك هكذا باش ما تشوفني ما نشوفك. استنى، bloc. ها حاتقه، شكرا، ربي يخليك، السلام عليكم. راكي، قال لي راكي كبيره، على بالي بلي كبيره، ربي كبرنا في طاعته. Merci, merci حنون على les étoiles، ربي يخليك. ايوا لحقوني les étoiles. لا لا، la page تاعي ماشي مخدومه. سلام اكشكش، اهلا الزول، انا من المغرب. اهلا الناس المغرب. والله jamais شفت live مستور كيما انت، يا ربي يعاونك اختي. شكرا، ربي يخليك خويا. والله العظيم j'essaie pourtant مالفا نلبس هكا temps en temps n'importe quoi, mais j'essaie في ال live et tout نلبس لباس محترم، وراني نشوف روحي يعني مانيش معريه، الحمد لله. سلمي، لاباس الله، تعجبني. شكرا ليلى، ربي يخليك، زوينه، ربي يحفظك حنونه، ربي يخليك. هاي شروق راهي تعيط لي. الو، شروق، راني ندير live، معليش؟ بنخلي حتى من بعد شويه، راه طالع لي ال live، روحي تشوفي ال live تاعي راه طالع. OK، خلي حتى من بعد شويه. صح حنونه، ميرسي، ربي يخليك، صحيتي. صح، merci merci merci، ربي يخليك فهيمه، ربي يحفظك. انا نسي نخدم la page تاعي ولا كاش ما طلعت لي. والله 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 هاني نقول لكم، والله اقسم بالله هاني اليوتيوب تاعي والله jamais دخلوا لي دراهم منه، ما نكذبش، mais ماشي بزاف. سلام، كيف حالك اختي الكريمه؟ الحمد لله. والله دخلوني دراهم منه، اقسم بالله ما دخل لي حتى دورو في جيبي. والفيسبوك هذا راني دايرته كيف كيف، ان شاء الله ولا خدمت لي la page تاعي، والله العظيم غير للناس اللي كتبها له. مين راكي تخرجوا لنا كل يوم نملة جديده؟ الحمد لله، انا ماشي نملة، راني قد الفيل. علاش ما تخدميش تخلصي منها؟ ما عرفتش، c'est facile فهمي، روحي ندخلك admin عندي وخدميها لي، وكيما جات نقسموها بيناتنا مع الناس. والله ما عرفت. هذا الزين مخطوب ولا كيش في المكتوب؟ الحمد لله يا خويا، يعني قريب ديت لي استقلال في زواج، الله يسهل عليك. شكرا، ربي يخليك فهمه. والله ولا بغيتي تدخلي لي admin ما تحرمتش، يعني راهي فيها 13,000 وفيها سوايع وفيها، بصح والله ما عرفت نخدمها يا اختي. حاولت شحال من خطره كاش admin دخلوا عندي، ما عرفتش ندخل، ما كان حتى واحد زعما حب يدخل admin. ولا بغيتي تدخلي مرحبا بك. وانت سكني ساكنة في la région lilloise، راكي منورة، شكرا، ربي يخليك. والله لي حابة تخدم على روحها ندخلها admin في la page هذه تاعي، ça me dérange pas. اللي يعري اللي يروح واللي يستر روحو، كل واحد حر في نفسه. صح، c'est vrai، t'as raison. خلاص لقيتو، واش لقيتي شرق؟ اهلا شرق، شراكي؟ لا لا مش، لا لا، استنى صوت علي. لا لا مش فيل الشومي، باينة عليك قلبك حلو، شكرا، ربي يخليك. Non ما نتكسمش معاه، ما ملمي نخدمها ماشي problème. شكرا، ربي يخليك. ولا غير من بعد ما ندخلك admin وشوفي، ما عرفت لهاش والله ما عرفت لها شنو انا. Je prépare ma viande pour la semaine. جمال مغربي ما شاء الله. اهلا، من اي ولايه؟ من ولاية بومرداس. راكي تقتليني بالبارد، كيفاش راني نقتلك بالبارد؟ Merci pour votre spontanément. اوي نقتلك بالبارد وعلاه؟ الاخت جزائريه. نوال، انا جزائريه، انا بومرداس وعايشة في la région lilloise. Je suis mariée, ça fait 20, bientôt 20 ans. راني قريب ندي. سلام، دقيقة البنات نرجع. Oui شروق. نعم. ايه من بعد همل. Oui هذا، oui هذا وين فهمت. Oui صح، صح. ضحكتك، شكرا، ربي يخليك. روحي تصلي. انا قبل هي الحومات، بناتي راهم يصلوا الحمد لله. Je te souhaite bon courage et beaucoup de réussite ان شاء الله. شكرا، ربي يخليك وربي يعطيك ما تتمني ان شاء الله. والله العظيم اي واحد ان شاء الله، انا في العواشر هذو وقريب رمضان، اي واحد راه متمني اي حاجة ربي يرزقه ويعطي له من واسع. surtout كاينه معنا هذه الاخت فهيمه اللي دارت opération ça fait pas longtemps. ربي يعطيك ما تتمنى يا فهيمه، parce que قلبك كبير، واحد الانسانة ما شاء الله. مانيش نلقى les commentaires، دوك نبدا نقرا. انسانه ما شاء الله، ما كاش وحده ما عاونتهاش، même si ما تعرفنا هكا في الفيسبوك، la vérité، اقسم بالله تعرفنا في الفيسبوك، ومن عندها واحد القلب كبير، تبغي الخير لكاع الناس. والله ça fait un moment ملي نعرفها، قلت لكم même هكا في الفيسبوك طلعت معاها plusieurs fois live et tout، وهدرت معاها هكا، وكي تحتاجيها تبعث لها message ثم ثم ترجع لك، ما شاء الله. C'est pour ça قلت لكم حتى ولو فيه مساوئ هذا الفيسبوك وفيه بزاف حاجات في les réseaux sociaux هذو ماشي مليحه، بصح فيه بزاف حاجات ايجابيه، لقينا بزاف حاجات ملاح فيها، لقينا تعرفنا على ناس ما شاء الله، بزاف ناس اللي تعرفنا عليهم. والله يعني كما يقول لك المغربي، ربي يعمرها سلعه، وربي يعطي لاي واحد كل ما يتمنى ان شاء الله. ربي عن قريب ان شاء الله نسمعوا اخبار اللي ما شاء الله. لا تستاهلي، اقسم بالله تستاهلي غير الخير، انت انسانه هايلة اللي ما عارفك. شكرا شرق، ربي يخليك، ربي يحفظك حنونه، حتى انت انسانه ما شاء الله وانسانه مكافحة ومثال المراة الجزائرية اللي كافحت وجات من فرنسا وبدات بال zéro، وما شاء الله عليها، كي ولادك كي الله يبارك عليك. الحمد لله حبيبه، ربي يخليك. فهيمه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميش ما فهمتش. Je pensais que vous étiez de Constantine. Non, ma belle, je suis de la wilaya de Boumerdès. راني في le nord de l'Algérie. راني هنا عايشة في le nord de la France وفي الجزائر le nord de l'Algérie. علاش نجيبي لي ماما les sachets s'il te plaît؟ عاوبي هكا بلا ما تنحي خمارك. معرفة الناس زايدة ربح الفلوس. والله ما فهمتش، ما على ما عرفتش نقراها. صابرينا، je t'ai croisée à la braderie de Roubaix lundi passé. Oui, c'est moi حنونه، c'est vrai صابرينا، انا كنت في la braderie تاع Roubaix lundi. Oui ناديه، ان شاء الله نسمعوا غير الخير على بعدنا ان شاء الله. ان شاء الله حنونه، ان شاء الله. ناديه، نعطي لك مليون على كحل العين. نعطي لك مليون على كحل العين، ما فهمتش. Bon courage ma sœur. شكرا نوال، ربي يخليك. عطوني les sachets تاع ال congélation، راهم كاين هنا ولا هنايا؟ جبت دب قطبي. شكرا، ربي يخليك على ال compliment. دب قطبي مليح. انا درت لك متابعه، انا ام جواد من قسنطينه. اهلا بناس قسنطينه، اهلا بناس الجود والكرم، ناس الجسور المعلقة. زيدي جيبي، ديري لي les étiquettes، ديري ليه كل حاجة واش فيها، parce que من نور. اهلا. على بالي شوفيهم، لا ما شفتش وعلى نخوف. الحمد لله، معليش les compliments والله نقراهم، معليش. سلام، اهلا. Je sais. ال sachet هذا معلوق. شكرا حبيبتي، ربي يخليك، دخلي القلب. شكرا حنونه، ربي يخليك. سلام، اهلا. هذاك c'est bon، ديري لي هذا spécial brochettes هذوما. والله زعما جبت la viande ندير باربيكيو، راهي تصب المطر. غيرت ما ترديش عليهم، راكي كي الورده منورة. شكرا شرق، ربي يخليك حتى انت حنونه، ورده ومنوره ما شاء الله عليك. واش راكي ديري؟ زعما جبت ندير باربيكيو، راهي صبت المطر من زهري. سلام من فرنسا، انت ما شاء الله عليك. شكرا انيسة، ربي يخليك. سلام وعليكم السلام خويا الطاهر، خموس عليك اختي. شكرا حبيبتي فايزه، ربي يخليك. قلت لكم جبت ندير باربيكيو، ها نحس المطر صبت، راهي تصب المطر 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 من الصباح. السخانه كانت واحد السخانه. انا سامح من بومرداس، اهلا بك حنونه، اهلا وسهلا اختي الكريمة، اهلا حنونه. Bonjour، اهلا. العشاء جاهز؟ مازال يا خويا مازال. باش ندير بالتليفون الاخر ونشوف فيه. درت له كبرت له. سناء الجارتي، سناء الجارتي، شرق قولي لي راهي تصب عندكم المطر ولا لا؟ حنا راهي تصب. Brochettes وين؟ تعالي ça va بشرى، عيط لك في الاخر ما رجعتيش. لحم مفروم. عطا 2 minutes. افيني يا حبي غبور هذا، توحشتك بزاف ما صبت. حبتيش وين راكي مع تحت نسلم بارك الله زوينة. رجع لي دابا الله يخليك، شكرا ربي يخليك. واش راهي خيط من السما؟ والله راهي تصب بزاف شروق حنا عندنا، والله خليها تبرد شوية. واش نخلي تبرد شوية؟ لالا وال sac ال sac بشرى وين راه؟ خلي طلعي ماشي نشوف. مرحبا بك عندنا في اكادير سيتي. ان شاء الله هاي دورت لي الاخر. شكرا شروق ربي يخليك من تونس. اهلا الناس تونس. درك دخلت وين كنتي بشرى؟ وين البلاصة اللي راكي؟ انا في le nord de la France، la région lilloise. سناء الجرتي شروق انسانه رائعة والله العظيم. حتى حنا راهي خدمة اسمها كيف صافي، حتى كيف كيما في la Belgique كيما هنا. تحية عليا من المغرب دائما وداد. اهلا بناس المغرب، خاوتنا ناس المغرب. الحمد لله رانا كاع كيما يقول لك كامل تاع المغرب العربي، اي مسلم واي مسلمة كاع خاوه خاوه الحمد لله. عندنا حباباتنا ما شاء الله مغاربة. هاي لو كانت تدخل معانا راهو جاي في طريق sac، راه جاي في ال sac في طريق. بعث لي ال sac الصباح تاع 2500 وشري لي واحد. قلت لها سناء راهي جارتي تسكن قريبه ليا. داك غدا نفهم. اهلا امل، كيش راكي امل؟ قولي لي برك est-ce que نتيا la cousine تاع Fleur Blanche؟ سلام مرحبا بك، انا من الجلفه. تحية للناس بومرده. شكرا طبعا على محمد، شكرا حنونه ربي يخليك. نجي نتعشى مرحبا. يا على هذه تاع الصراحة ما نعرفش راني لابسه، الله ما نزيدش نقراهم خلي. هذا وين طلقوا صراحنا من الجزائر انترنت. Oui c'est vrai راهم يجوزوا الباك، ربي ان شاء الله كاع ينجحهم ان شاء الله الباك. ما كاش la connexion كي عقبوا الباك. مساء الورد، اهلا السلام عليكم مرحبا. قولي لي واش ندير هذاك اللي قلت لك عليه؟ الله نخلي واحد تاع الاخر. انا رايحة ندير واحد الوصفة تاع ام وليد اليوم ولا خرجت لي. نسيوها. انتي من وين حبيبتي؟ منال انا من ولاية بومرداس وعايشة في le nord de la France. شكرا بزاف من كريسيف من ورا الدنيا كلها. شكرا سناء. تخلي روحك تحطي الفيديو في اليوتيوب. المهم ربي يوفقك ربي يخليك ان شاء الله. والله ومن بعد نشوفوه مع الفيديو تاع اليوم تاع اليوتيوب. شفت هذيك البارح اللي كانت تعقب l'aspirateur بيده وحده وراقده. Oui راهي تهبل la connexion. Oui c'est ça. سلام اهلا. تبع الاميرات هل ستبقى اميره؟ ان شاء الله. الموس ديال القطيع به يخدموا مليح. الموس ديال التقطيع به يخدم مليح. هذا وين وسيتو رحيتو. ام وليد ياه. اهلا بناس مصر، اهلا بناس ام الدنيا. هذيك بنتك؟ ايه بنتي. انت منين؟ انا من بومرداس وعايشة في la région lilloise. ايه d'accord هذا وين عرفت شكونك. ساي سلام زينة. اهلا نبيلة، اهلا نبيلة كيش راكي؟ راكي قريب ساي قريب يطلقوا صراحك. مرحبا من المغرب. اهلا. شحال في عمرك اختي؟ عندي 30 وحاجه، مانيش نحسب وليت ما نحسبش. عندي 39. Pas loin de chez moi en Algérie. انا عين طايه الله يبارك، ماشي بعيد عين طايه. Oui جيبي زيدي ديري la viande hachée هذا ثاني دسيه. اقراي شوية les commentaires. شيوات تسلم ايديك. شكرا ربي يخليك. اقراي سيي تقراي قدنا يقراي. هاي جات الحجة علي تقرا لكم، تقرا les commentaires. مش بالك الله سناء كولني انت الله يبارك. شكرا ليلى ربي يخليك ربي يحفظك. لاباس واش قريب مازال حتى انا كي شفت قبيلة والله في الاخر شفت قبل story تاعك قال هيتي la valise وانا عن بالي ça y est. الله يبارك تهبل. شكرا ربي يخليك. سلام اهلا اهلا الناس المغرب. لاباس عليك؟ Ça va الله الحمد لله. والله كي شفت قبيلة هيتي كلش انا عن بالي ça y est. يا حي مازال بابا courage مع هاد السخانه يا اختي. ربي يكون معاك والله. تحياتي من كرسف، شكرا على تواضعك. Bonjour. والله ما فهمت يا اخي، سنأكليني انت لا احد. شكرا حبيبتي، الله يبارك، تهبلي زينه. شكرا، مساء النور. سناء، شكرا شكرا حبيبتي. واو جبت كل شيء. ايه شفت مقبل، والله هاك يا شطره. السلام عليكم، موفقة باذن الله. شكرا حبيبتي، ربي يخليك سميه، ربي يحفظك. ça va الحمد لله، وانتو كيش راكو؟ كي راكي زين؟ ça va والله الحمد لله. سي عبد المليح، شكرا حبيبتي، ربي يخليك. وشنو les sachets وشتهم؟ كلامك سكر، ربي يحفظك. لخاطر غادي نبوجي ما يكونش عندي الوقت. Ah oui c'est ça، eh ben c'est bien donc هيتي كلش، au moins t'es tranquille. انا مازال باش نروح يا حسرة. الف ما شاء الله عليك، ربي يحفظك. شكرا حبيبتي، ربي يحفظك. Et j'arrive pas à trouver mon prénom là. ها هايك اليسون، ها لا tu vois pas العربيه. Ah mais pourquoi quand tu l'écris هاني جيت على السلامه. حتى انا درت مقبل يا عانت سهيله، هاني درت la glace مقبل، خلاص لي كاع la crème في ال congélateur. جبت après واسمو هذاك comment s'appelle اللي جبت، ديري هذاك الدلع فريجيدير. جبت les fruits rouges ودرت اليوم سيت la crème، ولا غير جا هايل شروق. نخلعت في روحي زيغ من عندي مهارات وانا لا الخبر. تستاهلي كل خير. شكرا مالك، ربي يخليك. والله اليوم غير سيت la crème جاني هايل. راهي عندكم سخان، راهي سخانه بصح صبت المطر. Y a eu l'orage aujourd'hui المطر. كيفاه ندير مع سلفتي دخلت عليا للدار كرتني من شعري. روحي كركريها من شعر ام امين، خفتيها يا حنونه. يلا نجو معاك كاع. الاسطورة والله ما فهمت حاجة، راكي تعجبيني. شكرا ما شاء الله، بصحتك. شكرا ربي يخليك. والله جاب لي شرق، انا حنحط من بعد الفيديو في اليوتيوب. نخلعت كيش جا. واليوم باش ندير له الياغوت ولا ندير له اسمو comment s'appelle ولا je sais plus واش يديروا، la crème fraîche ولا la crème fraîche. درت له la mascarpone جا هايل. لا لا هذا الخطرة ولا غير درتو تاع الصح، والله درتو تاع الصح. من بعد نبعث لك تشوفي في الاخر. اول مرة نشوفك، هذه بنتك ما شاء الله. شكرا ربي يخليك يا بنتي حنونه. معاون في الدبزه، هاي حيتك واش راهي جاية تعاون في الدبزه؟ ربي يجد هذا رباك كله. ايها والله شورق هكاك لازم اضربيها يا اختي، واش يجي يضربك عطية. Comment je dis mille fois, je dirais je vais ça. روحي جيبي لي دوكا البصل نقطع داك البصل. براحتك. والله العظيم قال لك تجي تكركرني. والله دوكا مع العباد فوزط الواحد اللي يكون عاقل لا يولي الاخر. مولات سلفه يا بنتي كل خطره تدخل live وسلفت كركرتها. Ah oui ايه ما كنتش على بالي، ماشي مالفه نشوف. خلاص هذا ندير كاع، ندير plusieurs، ندير بزاف la farce comme ça تقعد لي الغدوه. واش نخليكم تاكلوا؟ Pourquoi tu fais pas du live؟ صابرينا مالفه ندير les lives. نستناك درك نجي، راني نستناك. لاباس ناس المغرب، اهلا اهلا ناس المغرب. عندك قناة يوتيوب؟ Oui سميه عندي قناة يوتيوب واسمها la même chose كيما واسمو تاعي، هاي نوريها لكم. كي تدخلوا في la page تاعي تلقاوها راني épinglيتها. ادخلوا عندي البنات، ما قالش طلع ليش فيه هذاك اليوتيوب تاعي، مبغاش يطلع. ها خطره تقول عجوزتي واليوم سلفتي. خطره جاية تقول جا شيخي كركرني. شرق كنت رايحة للبحر. فايزه والله العظيم غير سخانه اليوم. واش قلتي لي اليسا؟ وشنو؟ La viande استني دوك نعطيلك. هاي البنات la chaîne تاعي حابة تدخل، شوف كيف كيف واسمها اليسون الين فاميلا. انا حابة نبدل لها الاسم بصح عطوني كاش والله ما خرجت. ياك اليسون الحجاب الله يبارك. Non انا اول ما ندير حجاب برك ما حبتش تولي تبان sans خمار، قالت لك on sait jamais نديرو ولا ما بغيتش نبان بلا خمار. هذه هي قناتي اللي حابة تدخل مرحبا بها. قلت لكم ما حبتش تبان في les lives تاعي بلا حجاب دوكا، قالت لك on sait jamais العام الجاي ولا انا بلا pour l'instant مازال. شروق جاوبينا يا ندبه صح درتي ال live وحنا مربوطين. ها عهد اللي ما فهمتش. اهلا نوال، كيش راكي؟ نوال كيتشن. شفيتي قلت لكم ما حبتش تبان، قالت لك autant بغات دير الحجاب، قالت لك نقعد نبان غير بالخمار في ال live تاعك، بصح مازال ما درتوش. هاني جيت بفيسبوك تاعي. اهلا بك شورا، انت عندك ملك طبون وشنو؟ ما فهمتش، جاوبيني كيفاه ندير في سلفتي. قلت لك يا ام امين، قلت لك روحي شديها تشنش فيها يا اختي، روحي شحال قاعدة تستناي؟ ايه قولي لها اليسون طلبتها sa belle-sœur تشنشفتها. اليسون baisse le son de la télé s'il te plaît. انا قلت لك donne-moi l'Instagram de votre fille. ما عندهاش انستغرام بنتي، elle a pas Instagram. يا حوجي bloqué عليك الخنز. ما واش ما قريتش، ما شفتش وشنو هو. مرحبا، كيف راكي دايرة؟ لاباس الحمد لله. bloqué سليمان ما شفتوش، هذا سليمان ما شفتش. استنى وراه السي سليمان نبلوكيه. وراه سليمان ما لقيتش كاع حتى واحد اسمه سليمان. ما بغاش نبلوكي كش واحد. bloqué مسخ والله ما شفتو، ما شفتوش كتب. انا جيت والله ما شفتو. يا حسرة يا اليسون، انتيا اللي سميتي لي راكي عقل اباوي، عقل عليك وكيفاه؟ ما فهمتش انا. قولي قلت للشروق درتي ال live صباح وحنا مربوطين. Oui كي كان دايرة c'est pour ça شروق قالوا لك كنتي دايرة ال live الصباح، ما عندهمش انترنت في البلاد، قالت لك كنا كاع مربوطين. Salut ça va صابرينا، comment vas-tu ma belle، j'espère tu vas bien. والله يا اختي مانيش نشوف شنو هذا bloqué هذا، ما فهمتش واش حتى واحد. سليمان بصحتك. والله ما لقيت هذا سليمان. السلام عليكم، هلا اهلا، انت منين؟ ما لقيتش سليمان، ما لقيتش. ايه اهلا، والله ما لقيتو هذا سليمان. شكون سليمان؟ غير ضروك قريتو والله ما شفتو، ما واش يطلع لي شروق. انا على بالك ما قدرتش عليه، طويل طويل. قولوا لي هذا اللي نبلوكي ما فهمتش. اليسون وسنا ندخل بهذا نشوف نطل، ما لقيتش انا. اليسون هاتي كان تليفونك ندخل نشوف. ايه هاني لقيت هذا. وسنا نبلوكي يماك يا المخنز يا الكلب. روح قولها لاختك هذه. هذا وين فهمتو؟ انا قاعدة نقرا كي البقرة. هاني درت لك عليه نقطة، هاني شفته وانا كي البقرة حتى دوكا باش فهمت قاعدة نقرا. يا خشاك فانا هكا. هذا وين فهمت والله، غير دوكا اللي فهمتو، والله ما فهمتها من قبيل قاعدة نقراه. راني بلوكيتو. شكرا لكم البنات على سلامتي، والله ما فهمت. ما من البارح ما نعرفش كنت نقرا حتى بعثت لي تعيط لاختي، تعيط لي قلت لها وشنو ندمه ما يفتحش. عندها الحق يا اختي. شحال في عمرك بنتي؟ حنونه عندي 39. قراي في قلبك. نقرا في قلبي حق ربي، والله ما شفتو، والله ما فهمتها كاع. انتي من الجزائر؟ اختي وين من الجزائر؟ من الجزائر انايا من بومرداز. يا تشوفوني البارح واش قريت، ما نعرف واش حتى عيطت لاختي قالت لي والله العظيم، قلت لها انايا ما فهمتش تنزط، والله ما نفهمها ماشي استهبل. البنات سمحوا لي je suis obligée de couper ال live، جات عندي جارتي وما تبغيش تبان في ال live. سناء زين العقل، شكرا، سمحوا لي من بعد نعاود ال live ان شاء الله. هي جات je suis désolée.